يعني بس حضرتك حضرتك معاك واسطه او حاجه جامد جدا مثلا؟ ناس بتحبني كل الناس دي بتكرهني؟ يعني لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي؟ صح ولا انا غلطان؟ فبس مش اكتر. يعني بس حضرتك حضرتك معاك واسطه او حاجه جامد جدا مثلا؟ ناس بتحبني كل الناس دي بتكرهني؟ يعني لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي؟ صح ولا انا غلطان؟ فبس مش اكتر.